السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من سلسلة ابي بيلدر. اليوم فيديو مهم جدا اللي غنطرقوا فيه العديد من لي فونكسيوناليتي اللي تطلبوا مني، والحمد لله يعني استطعت انني نجمع في بروجي واحد ولا فيديو وحده بزاف ديال لي زاسبي. الوغ اللي غادي نشوفوا في هذا الفيديو هو اولا كيفاش نحطو دي زارتيكل. بون ليكزومبل اللي غنمشيو به هو غنحطو ان ماغازان اون لين، ماغازان اللي غنحطو فيه لي زارتيكل اللي غنبيعو، وهذا الشيء يقدر ينطبق على لي نيوز مثلا، ولا دونك اي حاجه اللي غنبغيو نافيشيوها سو فورم دو ليست. من بعد نجيبو لي دوني من فاير بيز اللي هي بلاتفورم ديال جوجل كما شفنا لوثنتيفيكاسيون قبل. دونك هاد المره غنشوفوا لي دوني، كيفاش غنحطوا دي دوني في فاير بيز، كيفاش غادي نحطوا دي زيماج في فاير بيز، وكيفاش غادي نجيبوا هاد لي دوني بهاد لي زيماج ونحطوهم في واحد لا ليست اللي فيها اون ايماج اي دو تكست. دونك كتبان سهله، هي سهله ماشي ما سهلاش، مي خص شويه تردوا البال مع شي حوايج. دونك غادي نخدمو برينسيبالمون بثلاثه ديال بدوز اكستنسيون، وحده ديال لا ليست ديال لافيشاج يعني اللي غتافيشي لنا اون ايماج وحده هادو تكست، والثانيه اللي هي اون اكستنسيون اللي غادي نجيبو بها لي زيماج. دونك هادو هما لي دوز اكستنسيون اللي غنجيبهم مع لا برا. دونك غادي نحط لكم في لو لين لي لين ديال لي دوز اكستنسيون اللي مشيو تيليشارجي. دونك على بركه الله نبداو. الوغ نتيليشارجيو ليكستنسيون الاولى اللي سميتها كولن تري ليست فيو. في الفيديو اللي فات قلت لكم غنحاول نخدم بهاد ليكستنسيون. دونك الحمد لله توفقت و فوالا. دونك ليكستنسيون هي هادي، ها لو سيت ديالها. دونك هنا ديسكريبسيون ديالها اون انجلي. دونك اللي باغي يزيد يكتشف لي كومبوزون لي بروبريتي حنا غنشوفو شي وحدين منهم. دونك غنهبطو نورمالمون لتحت كاع، غادي نلقاو لو لين باش نتيليشارجيوه هو هذا ميرور 1. دونك لو ميروار واحد. دونك من هنا غنتيليشارجيو هاد ليكستنسيون الاولى ديال ليست فيو. داكوغ. دونك كما كتشوفوا هنا كنقدروا سوا نحطوا ان تيتر، سوا نقدروا نحطوا اون ايكون وحده هادي التيتر، سوا نقدروا نحطوا اون ايكون وحده هادي التيتر وحده واحد ديسكريبسيون. دونك حنا اللي غنشوفوا هو هاد ليكزامبل ديال ايكون حداها ولا اون ايماج حدا هادي التكست. دونك هاد لي زيماج يقدروا يكونوا وسط لابليكاسيون ديجا، ولا نقدروا نعطيوه لو لين ديال ليماج هو يتيليشارجيها ويافيشيها. دونك هذا هو ليكزامبل اللي غادي نديرو. ثاني حاجه غنحتاجو ليكستنسيون ديال فايربيز ستوريج. دونك هادي سي اون اكستنسيون اللي غادي تمكن لينا سوا باش نحطو دي زيماج فايربيز، سوا باش نتيليشارجيو. دونك حنا غنخدمو برينسيبالمون بلا دوزيام، يعني غنتيليشارجيو التصاور غنحطوهم مانيوالمون تيليشارجيو. دونك لو لين ديال ليكستنسيون هو هذا AIX. AIA سي جوست بروجي دو تيست ديال هاد ليكستنسيون. حنا غنتيليشارجيو ليكستنسيون باش نخدمو بها في البروجي ديالنا. دونك على بركه الله تيليشارجينا لي زيكستنسيون. دونك كنعرفو كيفاش نامبورطيوهم. دونك يكون عندنا فايل بيز ستوريج هنا وكولن تري ليست فيو هنايا. دونك غنجليسيو كولن تري ليست فيو وغنجليسيو فايل بيز ستوريج، وغنمشيو نجيبو من ستوريج ليكستنسيون اللي ديجا داخله في ابي بيلدر ديال فاير بيز باش نجيبو لي دوني. دونك هنا باش غنجيبو بحال قلتو لي زارتيكل ديالنا ولا لي نيوز ديالنا، وهاد فاير بيز ستوريج باش نجيبو لي زيماج ديالنا. داكوغ. دونك غادي نجليسيو لا ليست للستوريج و الفاير بيز دي بي. فوالا ستوريج فاير بيز دي بي. دونك انا فاير بيز دي بي بدلت له السميه سميتو ارتيكل. داكوغ. دونك يقدر يكون عندنا بليزيور فاير بيز دي بي هنايا، وحده ديال لي زارتيكل ديال لي كاتيجوري ايتترا. الوغ نبداو ب
فايربيز هو الاول. دونك باش نكونفيغوريو هذا مطلوب مني نعمر واحد 3 ديال لي زانفورماسيون هنايا. الفايربيز توكن داكوغ اللي غنمشيو نلقاوه هنايا بارامتر دو بروجي. دونك هو هذا هو التوكن ديالنا، نشدو نكوبيوه ونكوليو هنايا. والفايربيز يو ار ال داكوغ. دونك غنمشيو للداتابيز وغناخدو هاد اليو ار ال هذا، غنشدو نكوبييه ونحطو هنايا داكوغ. والبروجيكت بوكيت هذا هو بحال قلتي لو دوسيي اللي غنمشي نجيب منه لي زارتيكل. الوغ نفسر. فايربيز اعتبروه بحال ان اكسبلوراتور دو فيشي. يعني عندك لو دوسيي برينسيبال هذا ما كنكتبوهش كيجيبو من هنا، وكاين دي سو دوسيي، وكل دوسيي يقدروا يكونوا فيه دي سو دوسيي وفي الاخر دي فيشي. المهم نتوما باش تجيكم سهله في ليماجيناسيون، حيت هذه سي اون اربوريسونس. دونك الا بغيت نجيب انا لي زارتيكل وسط من كل ارتيكل عندي، وسط من كل هاد الدوسي هذا وسط منه كاين بليزيور ارتيكل، ارتيكل 1 و ارتيكل 2. وسط من هاد الارتيكل 1 عنده دي انفورماسيون كلي فالور داكوغ. دونك عنده ليماج السميه ديالها وعنده لو نون مثلا شيميز داكوغ. وهادو سي دي كاتيجوري، هادو ما غنشوفوهم باش نتوما تقدروا تكملوا في البروجي وتزيدوا دي كاتيجوري. بريف دونك الا بغيت نزيد شي دوسي غنجي هنا نكليكي على بلس وندير لو نون. مثلا نقدر ندير هنايا نيوز داكوغ. ولا فالور ما غنطابيهاش هنايا، مي غندير هاد النيوز هذا غيكون ان دوسيي اللي فيه بليزيور نيوز. دونك يقدر يكون عندي نيوز الاولى داكوغ اللي وسط منها لو تيتر ديال النيوز مثلا فيديو ابي بيلدر داكوغ. دونك غندير اجوتي. دونك هنا اوتوماتيكمون كيكري لي لابوريسونس. دونك الا بغيت نمشي نجيب لي نيوز هذا هو البروجيكت باكيت اللي غنستعمل. الا بغيت نجيب لي زارتيكل هذا هو البروجيكت باكيت اللي غادي نستعمل داكوغ. دونك هنا انا بغيت لي زارتيكل اللي هما هادو. دونك وسط منهم كاين ارتيكل الاول وارتيكل 2. دونك نسدوهم باش يبانوا لينا بحال هكا داكوغ. سي كلير. دونك اون فوا حطيت هنايا بروجيكت باكيت ديالي غادي نمشي نشوف دابا ستوريج. الوغ ستوريج باش نجيب لي زيماج خصني لابي كي اللي هو هذا توكن. دونك نحطو هنايا وخصو ستوريج باكيت. ستوريج باكيت غنمشي هنا للستوريج وغادي نكوبي هذا بلا لو جي اس 2.2 انتي سلاش داكوغ. غناخد غير هاد لابارتي هادي وغادي نحطها هنايا في ستوريج باكيت داكوغ. دونك حنا كونفيغورينا باش نجيبو لي دوني، كونفيغورينا باش نجيبو لي زيماج. غنشوفو دابا لا ليست. الوغ بور لا ليست كاين بزاف دي بروبريتي داكوغ نخليكم تكتشفوهم من بعد. اللي غنحتاجو حنا هو A5 image load باش يشارجي لنا لي زيماج دو فاسون اسينكرون ما يبلوكيناش سميتو l'écran ديالنا ويكاشي لي زيماج يعني يستوكيهم. الاليمون هيت هذا هي لا هوتور ديال كل سيلول دونك 80 بيكسل. هادي غنحتاجو نكبروها نصغروها على حسب لو كونتوني. غنحتاجو كذلك ايكون هيت و ايكون ويت. دونك هنا حاولوا ديروا ريكتانغولير الا عندكم دي زيماج ريكتانغولير، الا عندكم دي زيماج كاري ديروا 60 60 ولا 80 80 وشوفوا لو ريزولطا اللي بغيتو. غنحتاجو كذلك تكست فونت سايز يعني لو تيتر اللي غنحطو شحال لا طاي ديالو، والاندرلاين كولور هذا الا بغينا يكون عندنا ان سيباراتور. سينو ما بغيناش نديرو اندرلاين ويت 0 باش ما يكونش شي سيباراتور ما بين لي زايتم داكوغ. الوغ هاد كولينتري ليست فيو ضروري كتحتاج فيرتيكال ارانجمنت ولا فيرتيكال سكرول ارانجمنت داكوغ. دونك لحد الان شفنا لا بارتي ديزاين. دونك اجي نبداو دابا باش نشوفو فايربيز ناجوتيو. دونك انا هنا اجوتي دي زيماج غنمشي ستوريج وندير امبورت فيشي ونجيب التصاور ديالي. دونك هاد جوج ما عندي ما ندير بهم كنت كنتيستي بهم سوبريمي.
دونك هنا عندي شوميز 1 شوميز 2 شوميز 3 شوميز 4 و تيشيرت 1. داكوغ دونك زدت انايا 2 4 5 ديال التصاور. دونك غنمشي للباز دوني غنزيد 5 ديال لي زارتيكل. دونك عندي ارتيكل 1 و ارتيكل 2 غنكليك هنا على بلس غندير ارتيكل 3. داكوغ وسط منو غندير لو نون غندير باغ اكزومبل شوميز homme marron par exemple. D'accord. و ندير ajouter وهنا غنزيد ليها l'image. alors l'image هنا نورمالمون نحل هذا في URL اخرى باش ناجوتي السميه ديال ليماج في كل ارتيكل. من بعد غادي نشوفوا علاش. دونك الا حليت شيميز 1 دونك هذه التصويره ديالي جوست بور شويه نضحكوا. alors chemise 1 point jpg ajouter. donc عندي l'article هذا 3 دونك نزيد article 4 وسط منه غنزيد ندير لو نون وغن باردون هنا غندير ليماج. داكوغ هذا شو مخاوين داكشي اش معطانيش. جو ميكسكوز. ارتيكل 4 وسط منه لو نون. alors chemise نديرو garçon. دونك نديرو اجوتي نمشيو هنا نشوفو لا شيميز ديال الدراري شكون هي. chemise 4 point jpg. alors chemise 4 ندير ajouter donc l'image سميتها chemise 4 point jpg. donc عندنا chemise 1 chemise 2. alors هنا غنديرو article 5 وسط منو لو نون. alors هنا غنديرو تيشيرت اون ajouter. alors تيشيرت هو هذا تيشيرت 1 point jpg. donc انا ندير بلس image تيشيرت 1 point jpg. alors عندي 5 ديال لي زارتيكل دونك بقات ناقصاني شيميز 2. دونك شيميز 2 نديرو هنا شيميز فان هنا شيميز 2 ديما تاكدوا من ليكستونسيون. وديروا اونطري ملي تبغيو تموديفي. دونك شيميز 2 بقات لنا شيميز 3. دونك هذه سي اون شيميز بلونش. فوالا دونك عندي الوغ شيميز 3. دونك فوالا عندي لا ليست ديال لي زارتيكل الاول الثاني الثالث الرابع الخامس. دونك عندي ليماج لو نون بيان سور تقدروا تزيدوا لو بري تزيدوا الديسكريبسيون تزيدوا بزاف ديال لي زانفورماسيون. حنا غنصايبوا دابا لاباج ليست ومن بعد نديروا لاباج ديتاي في فيديو اخرى ان شاء الله. دونك عندي شيميز 4 1 2 3 4 avec jpg تيشيرت 1 avec jpg لو نون عامر سي بون. دونك خص هذا يكون لو ميم دونك السميه تكون لو ميم كو اللي عندي هنايا وتاكدوا ديزولي. دونك هذه هي بي ان جي شيميز 1 بوين بي ان جي. الوغ فين عندي شيميز 1 هنايا فوالا دونك هذه خصها تكون بي ان جي. داكور دونك نرجعوا نشوفوا لي بلوك. الوغ ما تخلعوش غنبداو. دونك هذه اون فيو جلوبال على لي بلوك اللي غنحتاجو. دونك اول حاجه l'initialisation. Donc je vais glisser
كولين ليست يعني السميه ديال l'écran point initialize غادي انيسياليزي لا ليست فيو بواحد الفيرتيكال سكرول ارانجمنت. الا درت هنا فيرتيكال ارانجمنت ماشي سكرول ارانجمنت خصني هنا ندير initialize vertical arrangement في هذا vertical scroll arrangement. داكوغ دونك على حساب لا فيو اللي غادي ديرو. وغادي نافيشي واحد الميساج ديال شارجمون اون كور. دونك هنا غادي ندير نوتيفاير نعيط شو بروغريس دايالوج. داكوغ دونك ما عطيهش لو تيتر غنعطيه جوست لو ميساج. وهنا غادي نجيب نعيط لهاد ارتيكل اللي هي فاير بيز داتابيز. غنمشي نقول ليها جيبي ليا لا ليست ديال لي تاغ. لا ليست ديال لي تاغ منين غيجيبهم؟ il va se baser على هاد البروجيكت باكيت اللي هو ارتيكلز وغادي يمشي يجيب ليا كاع لي تاغ اللي فيهم كاع لي تاغ. ça veut dire يجيب ليا ارتيكل 1 2 3 4 5 غيجيب لي هاد لا ليست هادي غير ديال هاد لي تاغ. داكوغ وانا بور شاك تاغ خصني تيليشارجي لو كونتوني ديالو. دونك خص تكون عندي اون بوكل يعني اون بوكل وسط ديك لا ليست اللي غيرد ليا ديال لي تاغ. غادي نعيط للطاغ الاول نجيب لي دوني ديالو، الطاغ الثاني، الطاغ الثالث، الطاغ الرابع، الطاغ الخامس. ولكن فيو كو هادشي ديناميك ما نقدرش انا نعرف شحال من ارتيكل غيولي عندي اشاك فوا، ما نبقاش نكتب داكشي مانيومون في الكود. دونك غندير اون بوكل. داكوغ دونك هاد لا بوكل كي غندير ليها دونك هنا عيط لقيت تاغ ليست كاينه واحد الفونكسيون ديال ريكوبيرا تاغ ليست. دونك هادي غتلقاوها هنا. دونك جيت تاغ ليست كاين هنا والليستنر منين كتجيني لا ليست هي هادي. دونك نشدو نجليسيه. دونك هنا كنقول بان جاتني لا ليست ديال لي تاغ. داكوغ دونك خصني نبوكلي عليها. الوغ هنا جو في انيسياليزي واحد لو كونتور. داكوغ واحد الكونتور غنحتاجوه من بعد. هادي سي اون فاريابل جلوبال اللي فيها لا طاي ديال لا ليست ديال لي تاغ. سيبوزون هنا غادي يكون الكونتور فيه هو 5. داكوغ دونك غادي نحتاجو هاد الكونتور انت فيه 0 وغنحتاجو واحد الاندكس 0. دونك هنا غنديرو هاد لي زينيسياليزاسيون وغنشرحوهم من بعد على كل فيما نوصلوا ليهم. الوغ غنحتاجو 3 ليست. الليست الاولى هما ديال لي زارتيكل والليست ديال لي نون بوحدهم ولا ليست ديال لي زيماج بوحدهم. وغنحتاجو واحد لو شومان اللي غنستعملوه اللي فيه داك البروجيكت باكيت ديالنا اللي هو ارتيكل سلاش. وهنا غادي هادو سو سون جوست دي فاريابل اللي فيهم لا فالور ديال هاد لا كلي هادي. دونك هنا عندي ايماج اي نون. دونك هادو بحال قلتي دي كلي باش غنجيبو لي زانفورماسيون ديالنا. دونك ملي غنجيب لا ليست ديال لي تاغ غادي انيسياليزي الكونتور. غندير اون بوكل على هاد لا ليست اللي هي هاد الفاليو هادي. وهنا غنستعمل واحد لا فونكسيون كاينه في ارتيكلز اللي هي set project bucket. هاد project bucket شنو كدير؟ هذه هي اللي كنليوها في لا بارتي الوغ في لا بارتي ديزاين باردون. دونك هنا هاد فاير بيز يو ار ال كنليها مع هاد ارتيكل كيجيب ليا لي طاق ديال لي زارتيكل. دابا الا بغيت نجيب كل ارتيكل يعني هاد لا ليست ديال لي زارتيكل نجيب كل ارتيكل لي زانفورماسيون ديالو خصني نزيد هاد ارتيكل نزيد حداها ارتيكل 1 ونزيد حداها ارتيكل 2 ونزيد حداها ارتيكل 3. خصني بحال ندير اون بوكل. دونك لا بوكل كاينه ولكن السميات ما عارفهمش ما كنكونش سيغ شحال غيكونوا. داكوغ دونك شنو غادي ندير؟ غادي نبدل اشاك فوا داك لو بروجيكت باكيت. يعني الا بغيتو تفهموا اكثر غندخلوا مثلا لهاد ارتيكل ملي غندخلوا ها هو اللي هنا تبدل زاد حداه ارتيكل. دابا سيبوزون انا بغيت دابا جبت هاد الخمسه الاولين ولكن بغيت نجيب هادشي اللي وسط منهم. دونك خصني نعيط سلاش ارتيكل سلاش ارتيكل 1 ونرجع عاوتاني نعيط سلاش ارتيكل 2. دونك ندير اون بوكل ونعيط اشاك فوا بهاد لا الطريقه هادي. دونك كي غندير لها في ابي بيلدر هنا في لي بلوك دونك غادي نبدل اشاك فوا في ديك لا بوكل غنبدل البروجيكت باكيت
لو شومان جلوبال اللي هو هذه فالور شومان اللي هي هذه. دونك ارتيكلز، دونك بحال بدلت بروجيكت باكيت ديالي الارتيكل سلاش ايتم. شنو هو ايتم؟ سي اون فالور في لا ليست ديال لي تاغ. دونك بحال اشاك فوا هنا غتكون عندي سلاش ارتيكلز سلاش ارتيكل واحد، ارتيكل سلاش ارتيكل جوج، ارتيكلز افيك اس سلاش ارتيكل 3، ارتيكل 4، ارتيكل 5 ايتترا. داكوغ. دونك اون فوا نبدل هاد الباكيت هنايا خصني نمشي نجيب لا فالور ديال لو نون و د ليماج. دونك غنعيط لجيت فاليو، جوج ديال لي جيت فاليو. دونك باش نعيط ليهم كاينين هنايا، هاي جيت فاليو. داكوغ. دونك هنا داكشي استعملت اون فاريابل فوق سميتها نون ولا ايماج. نقدر نكتب هنا نيشان دو تكست بحال هذا، نكتب فيه نون وهنا ندير ايماج، مي انا بغيت نستعملهم الفوق باش يبقاو عندي جلوبال. دونك هنا درت اون بوكل اللي غنجيب الارتيكل الاول، الارتيكل الثاني، الارتيكل الثالث، الارتيكل الرابع، الارتيكل الخامس، خمسه. و بوغ شاك ارتيكل غادي نمشي نجيب لو نون ديالو وليماج ديالو، لو نون ديال الثاني وليماج ديال الثاني ايتترا. دونك فيما كنعيط لهاد جيت فاليو هنا كتقول لي جوت فاليو، يعني هنا صيفط اون دوموند جاتني لا ريبونس. ملي كتجيني لا ريبونس كيقول لي ها التاغ اللي بغيتي ها لا فالور ديالو. دونك لو تاغ هو هذا. دونك بغيتي لو نون، هنا رديت لك لو نون ولا فالور ديالو اللي هي هادي. دونك هاد بغيتي لو نون، دونك غنعيطو لهاد يجيب لي هادي. ملي غندوموندي ليماج غيجيب لي هادي. و دي مومون كو جو بوكل على لي زارتيكل كاملين، دونك بور شاك ارتيكل غيجيب لي ليماج لو نون، بور شاك ارتيكل ليماج و لو نون، بور شاك ارتيكل ليماج و لو نون. داكوغ. بور شاك ارتيكل ليماج و لو نون. انا فيما كنصيفط اون روكيت ديال جيب لي ليماج كيقول لي هنا جبت لك ليماج ديال هذا، هنا جبت لك لو نون ديال هذا، هنا جبت لك ليماج ديال هذا. داكوغ. دونك سي جوست بحال ان كول باك. دونك اون فوا كتجيني لا فالور شنو كندير؟ كنحسب لاندكس. لاندكس في الاول كيكون زيرو. هاداك الشيء قلت لكم غنينيسياليزيو هنا واحد لو شون اندكس، سا فو دير فين وصلت في لي شارجمون ديالي. لو كونتور انيسياليزينا هنا بلا طاي ديال لا ليست، سا فو دير 5. دونك داك لاندكس انيسياليزينا بزيرو، وفيما نجيب اون فالور كان اجوتي واحد لاندكس ديالي. هانتوما تعرفوا من بعد علاش. دونك من بعد كنفيريفي هاد لو تاغ اللي جاني واش سي ان تاغ ديال لو نون. الا كان غناجوتيه في لا ليست ديال لي نون. دونك اد ايتم تو ليست ان ليست، هما لا ليست ديال لي نون اللي انيسياليزينا الفوق. دونك في هاد لي نون غنحط لا فالور اللي جاتني. داكوغ. سينو الا كان ايماج، لو تاغ ايماج غناجوتيه في لي جيماج. دونك دوكو غادي نكونسترويزي واحد لا ليست ديال لي نون وواحد لا ليست ديال لي زيماج. داكوغ. دونك هاد اف ايلز هي باينه، وهنا واحد الاف اخر. دونك هنا ما حدي كنجيب في لي فالور خصني واحد الوقيته نحبس. وقتاش غادي نسالي باش نعرف راسي ساليت؟ هو ملي يكون لاندكس كيساوي الكونتور فوا 2، حيت كنجيب جوج ديال لي شون، جوج ديال لي زانفورماسيون. دونك بالنسبه لخمسه ديال لي زارتيكل غنعيط لهاد جيت فاليو غنعيط لها 10 المرات، وانا لاندكس ديالي كان انيسياليزيه بواحد. دونك ملي غيساليو لي فالور كاملين هاد لاندكس غتكون فيه 10، وهاد الكونتور اللي هو لا ليست ديال لي زارتيكل هو 5، خص نضربوه في جوج. على ود حنا كنجيب جوج ديال لي زانفورماسيون. دونك هنا باش كنعرف راسي راني كملت. دونك ملي كنكمل شنو خصني ندير؟ خاصني نبوكلي على لا ليست ديال لي نون. الوغ هاد لا بوكل هادي الصراحه جو كروا غير زدتها لان بدلت ديجا في بزاف في لي بلوك. كان عندي ان اوتر اكزامبل وكوبيتو كوليتو بدلت فيه. دونك جو كروا هاد لا ليست ديال لي نون نقدروا نحيدوا هاد سميتو، لان هنا بحال كناخذ لي نون كنحطهم في لي زارتيكل. دونك سي اون ليست بحال ما كاينش، حيت هنا كنت كندير دي موديفيكاسيون. داكوغ. دونك هذا ما غنحتاجوش. دونك جو بو نحطو هنايا ونتيستيو باش غنشوفو من بعد واش هادشي خدام. دونك اون فوا كملت لو شارجمون ديال لي زانفورماسيون، دونك انا جبت لي دوني ديالي. دابا خصني نمشي نتيليشارجي لي زيماج ديالي. دونك هنا درت اون بروسيدور غنعيط لها سميتها داونلود ايميجز.
قبل منها عندي الاندكس غنحطو لزيرو، حيت دابا غنمشي نتيليشارجي لي زيماج غنعاود نحتاج هاد الاندكس هذا. دونك نينيسياليزي هنا لزيرو ونعيط لهاد لا بروسيدور. الوغ هاد لا بروسيدور شنو كدير؟ كتقول لي بوغ شاك ايماج، حيت هنا لي زيماج عندي غير السميات ديالهم، ما عنديش لي ليان ديالهم. داكوغ، بحال دابا هي هاد ليكستونسيون ديال فاير بيز كتمشي كتجيب ليا غير هاد السميه هادي. دابا انا عاد خصني نمشي نعيط للستوريج بالاكستونسيون ديال ستوريج ونقول لها هاد السميه هادي جيبي ليا لو ليان ديالها راني محتاجو. داكوغ، دونك جيسبر كو سي كلير. الوغ هاد داونلود ايميجز شنو غدير اون بوكل على لي زيماج. دونك يكون عندي 5 ديال لي زيماج، وغنمشي نعيط للستوريج بوين جيت. ستوريج هو هاد ليكستونسيون هادي، غنقول لها جيت ونعطيها الفايل نيم. داكوغ، دونك فايل نيم هو هاد الايتم هذا. دونك كذلك كاين عندي واحد الكول باك، صافي دير فيما كندير جيت كتكون عندي واحد الريسبونس. ديك الريسبونس كتقول لي ها الفايل نيم اللي طلبتي، ها اليو ار ال ديالو الا بغيتي تيليشارجي. مزيان، دونك خصني عاوتاني ندير لا ميم شوز بالنسبه لي زيماج. الوغ جو في فير اون بوكل على لي زيماج ونكومباري الفايل نيم مع هاد الفايل نيم اللي جاني مع هاد الايتم اللي وسط لي زيماج. باش شنو غندير؟ دابا سيبوزون لا ليست ديال لي زيماج ديالي عندي فيها شوميز 1 شوميز 2 شوميز 3 شوميز 4. هاد لا ميم ليست هادي غادي نغومبلاسي كل وحده بلو ار ال ديالها. داكوغ، داكشي كندير كومباريزون. دونك كنبوكلي على لي زيماج، كنكومباري لو تكست اللي جاني لو تكست ديال الفايل نيم اللي جا، كنكومباريه مع لو نون اللي عندي في لا ليست. الوغ الا لقيتهم بحال بحال كنرومبلاسي في هاد لا ليست هاد ليليمون هذا. داكوغ، باياش بالداونلود يو ار ال. داكوغ، دونك هادي كاينه في لي ليست ريبليس هاي. داكوغ، دونك ريبليس كتحتاج ان اندكس، الاندكس ديال ليليمون فين كاين. دونك الاندكس كاين نوت فونكسيون اللي كتقول لها اندكس ان ليست. ثينك هي لا شوز. شنو هي هاد لا شوز اللي كتقلب عليه؟ هو الايتم ديالي اللي هنا في هاد لا بوكل، ولا ليست اللي كان باغي نجيب منها هاد الاندكس هي ديال لي زيماج. دونك هاد لا بوكل هادي انتهت. الدور ديالها هو نعوض السميات ديال لي زيماج بلور يو ار ال اديكو. الوغ هنا دونك فيما تجيني اون ريبونس من ستوريج غنطلع الاندكس بواحد. داكوغ، باش نعرف راسي شحال من مره تعيطت لهاد الريسبونس هادي. اون فوا نعرف راسي تعيطت ليها 5 المرات اللي هو ايتيغال كونتور، صافي دير راني ساليت، راني جبت لا ليست ديال لي يو ار ال كاملين. دونك هو هاد الكونتور هذا. دونك اف اندكس ايغال كونتور صافي دير راني ساليت، غادي نخبي البروغريس ديالوغ شارجمون ان كور. داكوغ، وغندير اون بوكل على هاد لي زارتيكل. داكوغ، دونك حنا دي مومون كو لي زارتيكل حيدناه من هنا، دونك غادي ندير اون بوكل على لي نون. دونك هنا الوغ لي نون فوالا، وهنا لي نون باش ما ننساش. الوغ في الاخر غتكون عندي جوج ديال لي ليست لي نون و لي زيماج افيك لا ميم تاي، لان جبت 5 ديال لي زارتيكل وعوضت، جبت 5 ديال لي نون ديال لي زارتيكل و5 ديال لي زيماج، وعوضت في لا ليست ديال لي زيماج دوك ال5 ديال لي نون ب5 ديال لي يو ار ال. دونك بارفي جوسكا ماتنون كلشي غادي على ما يرام. الوغ اخر حاجه هو خصني اجوتي دوك لي زيليمون في الليست فيو. دونك هنا سي لافيشاج. الوغ لافيشاج غنستعملو اد اليمنت في التري ليست فيو ديالنا، غنزيد ليها ان اليمون اللي هو دو تيب ليست. داكوغ، هاد لا ليست فيها جوج ديال لي زانفورماسيون. هادي الا بغيتو تقول بان هاد التري ليست فيو في كل سيلول كيعتبرها بحال اون ليست ديال لي زانفورماسيون. لانفورماسيون الاولى الا عطيتيها انفورماسيون وحده صافي دير راك بغيتي تستعمل ان نون، زعما ان تيتر سي جوست دو تكست. الا عطيتيه دو انفورماسيون الاولى كتمشي لي زيماج والثانيه كتمشي لو تكست.
الا بغيتي 3 انفورماسيون، الا درتي 3 انفورماسيون، الاولى كتمشي لليماج، الثانيه كتمشي للتيتر، والثالث كتمشي للديسكريبسيون اللي مكتوبه صغيره كما شفنا هنا في هذا الاكزامبل هذا. الوغ فوالا ها هي هاد also called AE. داكوغ، هادي سي لا ديسكريبسيون ديال هاد ليليمون هذا. دونك حنا غنستعملو غير ايماج وحده دو تكست. دونك غنعطيه اون ليست ديال لي زيليمون. شكون هما لي زيليمون؟ هنا دي مومون كو درت اون بوكل على لي نون، دونك سي لو ميم. انا جو في ريكوبيري جوست لاندكس اللي باغي نجيب. دونك هنا غنجيب من لي زيماج لاندكس واحد، ومن لي نون لاندكس واحد. ملي غدور لا بوكل المره الثانيه غنجيب جوج جوج، ثلاثه ثلاثه، اربعه اربعه، خمسه خمسه. داكوغ، جيسبر كو سي كلير. هنايا جوج ديال لي كول باك ديال لي زيرور. الا كان عندي شي ايرور في الفاير بيز ايرور، يعني باش نجيب لي دوني كان شي ايرور، ولا كان شي ايرور باش نجيب لي زيماج. داكوغ، في الاكستنسيون ستوريج. دونك هنا كندير ديسميس ديال البروغريس، وكان افيشي واحد لاليرت اللي فيها لو ميساج اللي جاني. دونك هادشي ما يخلعكمش، سي با تري كومبليكي، جوست كتير. داكوغ، شي شويه ا مون افي. Donc on fait avec les moyens du bord, d'accord. Mais je crois que c'est limite. Et une fois de l'exemple, donc maintenant, un deuxième chauffe hachi ou خدام ou là. Alors pour cela, à débrancher le téléphone d'Iri, je vais partager l'écran معكم. Voilà, alors on va faire live testing, on va faire un scan. Voilà. Donc relancer l'écran d'Yanna. Donc chargement en cours, donc on va qui charger. Voilà. Donc j'ai oublié la liste des images là. On a le nom d'Yanna. Alors on check juste le nom. Donc normalement le nom on a fait t-shirt. Donc علاش كيجيب لي غير لا بارتي الاولانيه، ما كيجيبش ليا لا بارتي الثانيه. دونك هذا سؤال مهم الصراحه. تيستيت انايا بون شين دو كاركتير اللي عاديه. الوغ هنا جبنا لي نون. دونك ما كاين حتى شي بلاصه فين كنبدل لي نون. دونك علاش كيجيب لي هنا؟ الوغ نجربو الا درناهم اتاشي ونرجعو هنا. on va switcher une autre vue. نرجعو نكون الليست ديالنا. فوالا. دونك لي زيسباس ما كيعجبوهش. علاش؟ دونك هذا مشكل. هذا مشكل. دونك على العموم غادي نقلب على المشكل علاش كيعطيني ما كيجيريش لي زيسباس، ونرد عليكم في une autre vidéo ولا par commentaire. دونك جيسبر هاد الحلقه تكون عجبتكم. دونك كما كتشوفوا على حسب لي زيماج اللي عندكم ريكتانغولير اختاروا اون فورم ريكتانغولير. دونك هادي بان شويه ديفورمي لان ليماج طويله ماشي ريكتانغولير. دونك تقدروا تزيدوا دي كاتيجوري، تقدروا تزيدوا في لو كليك على هاد ليليمون هذا يحل لنا لا باج ديتاي ديال لارتيكل. تقدروا تزيدوا اون ديسكريبسيون.
دونك باش تزيدوا ديسكريبسيون خصكم تزيدوا ان شون هنا مثلا سميتو ديسكريبسيون فيهم كاملين، وهنايا خصكم تزيدوا اون ليست ديال لي ديسكريبسيون بحال لي نو داكوغ، وهنا تزيدوا ان تاغ ديال ديسكريبسيون، وهنايا غتزيدوا get value وتعيطوا للديسكريبسيون، وهنا الا كان لو تاغ ديسكريبسيون دونك غنعمر لا ليست ديال لي ديسكريبسيون، وهنايا منين نسالي غنزيد اليمون اخر هنا وندوز ليه لا ليست ديال لي ديسكريبسيون داكوغ. دونك جيسبر بون راه طولت عليكم، مي كيما شفتوا شفنا بزاف ديال لي فولي، يعني كيفاش نجيب دي انفورماسيون، كيفاش نجيب دي ايماج، كيفاش نافيشي اون ليست. دونك كنتمنى ان هاد الحلقه تكون فاتتكم، وكنظن بان بزاف د الناس غادي يستافدوا من هاد لا ليست افيك ايماج اي تكست. دونك خليتكم على خير و اتري بيانتو ان شاء الله. اون فوا لقى لا سوليوشن لهاد المشكل ديال لي زيسباس غادي نخلي لكم ان كومونتير في لا فيديو. دونك تهلاو في راسكم، الا كان شي سؤال ما تحرجوش ما تحشموش، خليو ان كومونتير وغادي نجاوبكم دي كو جو فوا لي كومونتير ان شاء الله. تهلاو في راسكم، ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو لاباج لاشين باردون باش يوصلكم الجديد. اتري بيانتو، السلام عليكم. دونك رجعت لكم لقيت الحل ديال المشكل ديال لي اسباس. اون فيت في نبغيو نانسيريو لي دوني، الا بغينا الا بغينا فاير بيز يعتبر لو شون اون طون كو شين دو كاركتير، خص نزيدو ليه واحد الانتي سلاش دي غيومي هادو جو كرو اون فرونسي ما عرفتش، دوبل كوت بون. دونك خص نديرو دوبل كوت في الاول و دوبل كوت في الاخر بالنسبه لكاع لي شين دو كاركتير باش ياخذ اون كونسيديراسيون لي اسباس. دونك ملي غادي تلونسيو ça va donner ça. دونك لا ليست ديالنا ولات مزيانه فيها لي نون مكتوبين مزيان. دونك خليكم تبدعوا. دونك اتري بيانتو ان شاء الله في حلقه اخرى فين نشوفوا لاباج ديتاي ان شاء الله. خليتكم على خير والسلام عليكم.